بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على احلى متابعين، يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل السمك المشوي في البيت. السمك المشوي في البيت من غير دخانه، من غير ريحه، من غير ما حد يحس اصلا انك بتعملي سمك البيت. مش هياخد معاكي وقت، هتوفري وقتك وهتوفري فلوسك، وفي نفس الوقت زي ما انت شايفه كده طلع طري ومستوي، وطعمه طبعا مفيش احلى من عمايل ايديكي في البيت، احلى من بتاع بره بكتير. وكمان هتوفري الفلوس، لان انت بتروحي تشتري السمك وبتدفعي في المقابل، بتدفعي ثمنه كمان عشان تشويه او تقليه عند الراجل. لا، انا هخليكي تشويه في البيت من غير ما حد يحس بيكي ولا تشمي ريحه الزفاره ولا اي حاجه. بس قبل ما نشوف الطريقه، يا ريت تصلوا على الرسول، ويا ريت تعملوا لي لايك، امان عليكم تعملوا لايك عشان يوصل لناس تانية وتستفيد من الفيديو. هنا هنقول لكم على المكونات بتاعه تتبيله السمك. معايا راس توم، بصلايه صغيره، معلقه كمون، معلقه فلفل اسود، معلقه كزبره، 3 معالق ملح كبار، كمان معلقتين كده هريسة الشطة أو شطة لو ما عندكيش هريسة، وكمان 3 ليمونات كده، عصير 3 ليمونات تكوني محضراهم، وبصلاية صغيرة كده مقطعاها قطع صغيرة كده. هتشوفي هنعمل بيها ايه. انا جايبه الميكسر بتاعي وهنحطهم في الميكسر علشان نفرمهم فرم كده ناعم كده. هو هنشوف هنعمل بيهم ايه الاول. هنضيف الاضافات بتاعتنا كلها ما عدا حاجه واحده مش هتضيفيها، اللي هي البصله اللي انا مقطعاها بالسكينه. هتسيبيها كده على جنب، هتشوفي هنعمل فيها ايه في الاخر. هتضربيهم كده في الميكسر، وبعد ما يتضربوا كده، بعد ما يتضربوا هنحط كوبايه ميه، كوبايه واحده مش اكتر من كده، ومعلقتين خل، وهتقلبيهم كويس كده عشان الملح يدوب في الميه دي، وهتخليها دي الشرش بتاع السمك بتاعنا. هنا بعد ما عملت التتبيلة هنشوف بقى السمك بتاعنا. أنا هنا جايبة سمك كبير ومنضفاه تنظيف كويس جدا، وهو نقعاه في مية وملح. مية وملح بتملح أولا السمك، وبعدين بتنزل أي دم زيادة جوه بطن السمكة بتنزلها. كمان لازم تسيبي القشر، اللي ما تعرفش بقى بنوتاتنا الصغيرين، تسيبي القشر طبعا علشان ده اللي هيحمي السمكة ساعة الشوي. هتجيبي الصينية بتاعتك أو الصاج اللي عندك، وتجيبي بقى الردة. الردة دي بتتجاب من عند أي عطار أو من هايبر، في أكياس كده جاهزة بتتباع. تاخدي الصاج بتاعك أو الصينية وترشيها، تفرشيها فرشة كده بالردة. بعد كده بتجيبي كيس عشان ما تستهلكيش مواعين كتير. كيسة كده وتحطي فيها شوية ردة وسمكية سمكية كده، وزي ما انت شايفة كده بنهزها. تبصي تلاقي السمكية اتغلفت كده بالردة من غير ما توسخي ايديكي ولا توسخي مواعين ولا توسخي المكان. زي ما انت شايفة كده. هنعمل سمكية سمكية، ما ينفعش تحطي سمكتين او 3، لان هي ممكن يلزقوا مع بعض، والردة تتبل وهتضطري ترميها وتحطي بدلها. لا، انت هتحطي شوية شوية وسمكية سمكية زي ما انت شايفة كده اهو. هتطلع معاكي متغلفة كده بالردة. زي ما انت شايفة الكمية كلها عملتها وخلصتها، وهنبتدي نحط بقى ايه، هنشوف هنحطهم فين وهنعمل فيهم ايه. ما خلصت تغليف السمك كله بالردة بتاعتنا وخلصت الكمية بتاعتي، هنبدأ نفتح بقى فرن البوتاجاز وهنفتح الشواية بتاعتنا. نفتح الشواية بتاعتنا، وعلى أعلى رف بتاع البوتاجاز هنحطه فيه زي ما انتوا شايفين كده. أعلى رف ولعت الشواية بس، مش الفرن كله، الشواية بس. هنحطها لمدة 5 دقايق 7 دقايق على كل جنب، مش أكتر من كده. وللأمانة لازم السمك يكون كبير أو وسط، ما يكونش صغير، لأن لو صغير هينشف معاكي. لكن الكبير بياخد سوا زي ما بقول لكم 5 دقايق 7 دقايق بالكتير، وبيستوي بيبقى في منتهى الجمال. زي ما بقول لكم كده، اخد في الفرن حوالي ربع ساعة الكمية كلها، وطلعتها وبدأت بقى ارصهم علشان احط الشرش بتاعي عليهم. الدقة بتاعته او الشرش اللي انا عملته بدأت اوزعه على السمك كده عشان يطرى معايا على الكمية كلها، شوية شوية كده لغاية ما خلص الكمية. زي ما انتم شايفين بخليه يشرب على قد ما يقدر من البهارات بتاعته والمية بتاعت الشرش بتاعتها. هنبدأ نرص بقى في الطبق بتاعنا، وهنبدأ نعمل الكمية، نحط بقية التتبيلة بتاعتنا على بقية السمك.
بالطريقة دي بتبقى سهلة. ممكن تعملي بقى جنبها الرز، البدنجان، أي حاجة تانية تبقى سهلة معاكي، مش عايزة يعني مش عايزة وقت. البصلاية بقى اللي أنا كنت مقطعاها كده ومخرطاها اتحط على الوش بقى، بتدي منظر طعم كمان جميل. ساعة ما بتيجي تاكليها تاكلي معاها البصل ده، بيبقى في منتهى الروعة. شايفين شكله، شايفين جماله، طعمه ما اقولكمش كان جميل قد ايه. كمان طالع مستوي، مش مدمم خالص. الواحدة مستوية دلوقتي، هفتح لكم واحدة وتشوفوها مستوية وطرية في منتهى الروعة. وطبعا مش مكلفة، لا كلفتني فلوس ولا كلفتني كمان وقت. الوقت طبعا انتوا عارفين رمضان وقته صغير، مسافة ما بتعملي الحاجة تبصي تلاقي الأذان بيدن. زي ما انتوا شايفين كده، اللحم الأبيض وطري وطلع مستوي وجميل. ما تنسيش بقى في اللايك. بأمنكم أمانة، لو عجبكم الفيديو لازم تعملوا لايك علشان يوصل لناس تانية وتستفاد منهم. سيبكم في رعاية الله وحفظه. كانت معكم فادية قاسم.